اليوم سويت لازانيا باللحم، صارت تجنن. الطريقة بالتفصيل راح اكتبها اسفل الفيديو. عندي لحم مثروم، راح احمسه كلش زين واضيف عليه فلفل بارد الوان وبصل وفطر. التوابل: بهارات جدر وملح وفلفل اسود، ملعقة معجون طماطة ودبس الرمان ونص كوب ماي، واتركها على نار هادئة تتسبك. البشاميل: زبد وشوية زيت و4 ملاعق من الطحين، أحمسه كلش زين، وراح أضيف لتر من الحليب السائل وملح، ويكون بهالقوام. وراح أسوي على شكل طبقات: لازانيا، بشاميل، لحم، وضفت كريمة طبخ راح تنطي نكهة تجنن، وآخر شي طبقة من البشاميل ورشة من الجبن، واغلفه بألمنيوم واخليه بالفرن على درجة حرارة 200 لمدة 45 دقيقة. إذا حبيتوا الوصفة لا تنسون اللايك والمتابعة، وعوافي.